أعلنت فرنسا أنها بصدد نشر طائرتين مقاتلتين وسفينة حربية في شرق المتوسط، مشيرة إلى أنها ستعمل على تعزيز وجودها العسكري في المنطقة. وأكدت وزارة القوات المسلحة الفرنسية أنها ستنشر طائرتين مقاتلتين من طراز رافال، بالإضافة إلى الفرقاط لافايت بشرق البحر المتوسط، في إطار خطة لدعم وجودها العسكري في المنطقة. أمام الاستفزازات التركية المتواصلة، بدأت دول العالم في الخروج من مرحلة الوقوف مكتوفة الأيدي إلى مرحلة التصدي لتلك الاستفزازات التي تهدد السلم والأمن الدوليين. ويعد إصرار تركيا على سياسة الاستفزاز وسرقة حقوق الدول في البحر المتوسط حجر الزاوية الذي قد يغير الأمور ويميل بكفة الميزان تجاه دول المنطقة التي تسعى للمحافظة على حقوقها. وفي أول تجاوب دولي مع معطيات الأمور التي تزداد تعقيدا بسبب سياسات نظام أردوغان، أعلنت فرنسا نشر طائرتين مقاتلتين من طراز رافال والفرقاط لافايت بشرق البحر المتوسط في إطار خطة لدعم وجودها العسكري في المنطقة. ودعا الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون تركيا إلى وقف فوري لعمليات التنقيب، وهو الإعلان الذي يأتي قبل ساعات من اجتماع وزراء خارجية دول الاتحاد الأوروبي لمناقشة التصدي لإصرار أنقرة على القيام بأنشطة التنقيب عن الغاز في البحر المتوسط. دول أخرى وعلى رأسها ألمانيا انضمت إلى مصاف الدول الرافضة للتصرفات الاستعمارية التركية، حيث اشترطت برلين على أنقرة وقف الاستفزازات التي تمارسها كشرط لتحسن العلاقات مع دول الاتحاد الأوروبي، مؤكدة على حق اليونان وقبرص لحماية مصالحهما الاقتصادية بالمتوسط. استمرار تركيا في تجاهل القانون الدولي وحقوق الجوار فضلا عن النداءات الدولية أصبح يلقي بمقترح نزع فتيل التوتر عبر الحوار إلى النهاية غير المرغوبة، لتعلو من جديد أصوات العقوبات والانتقادات إزاء تلك التصرفات والانتهاكات.